Bonsoir les filles، على بالي طولنا عليكم شوية، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. توحشتونا ولا؟ ها البنات، جيتكم بوركيني تاع l'importation بزاف شباب. السلام عليكم، واش راكي اختيتو ام نورهان؟ واش راكي؟ ça va لاباس؟ راه السلام عليكم. سلام والرحمة محمد، سلام. شحال بوركيني؟ 250، 250. هذا l'importation ماشي local. ام نورهان، والله غير ما انا توحشتكم اليوم. على بالكم اللي جاو profitaw بصحتهم اليوم، la charge ما شاء الله. اليوم الغاشي لهنا كما قالوا. سلام باندا. شوفوا البنات les burkinis تاع l'importation 110. شوفوا البنات كاين ثاني هذا الموديل. توحشتونا ولا؟ Justement علاش درت لكم live، علي توحشتكم درت لكم live وجبنا معنا جديد. شحال بوركيني اذا متوفر في البرواقيه؟ كاين في البرواقيه، كاين موديلات اخرين، كاين ام نوسا les modèles، كاين دخلوا les motifs واحد اخرين فيهم les tailles، oui فيهم حتى 4 XL، 3 XL. هادو l'importation انا دايرينهم bon prix 250. Bon هذا التالي برك اليوم والله غير خلاص دخل فيه deuxième couleur ديالو، في بلاصة ال bleu يجي rouge. Bon البنات دوك نوري لكم السروال ديالو. شوفوا يجي فيه هادوما، تعقديها مع la liquette من الداخل هكا باش ما تطلعش كي تكوني تعومي ولا باش ما تطلعش la liquette. واش يعيطوا له هذا؟ بلا بلا جبت لي هذا يعيطوا له، واش يعيطوا له؟ ايه cagoule. Cagoule. ايه في الشباب كاين الاخر يجينيهم يطير وصوالح. شوف. ايه شوفوا البنات هذا في الشباب تلبس يغطي كلش الرقبة صوالح. شفتوا البنات الموديل ديالو في الشباب، même fuseau تاعو هذا شتيه. ايه les crochets، خدمينو ب les crochets هنايا. شوفوا البنات تحكم مع liquette في الشباب باش ما يطيرش. 250. هذا مع الماء يطلع. سلام امينه اموني، سلام. 250 البنات l'importation ماشي local، بزاف شابين، qualité بزاف شابه لي تلوح الماء البنات. سلعه ما شاء الله نشري من عندكم و qualité top، يعطيكم الصحة ربي يحفظك. مرحبا بك الاخت، تعيشي. اليوم وحق ربي غير غاشي ما شاء الله، ما ريحت كامل. راكم تشوفوا la preuve مازالني في الحانوت للدوك. علي درنا promotion ثانيت. السلام عليكم، جيبوا غير ال top ربي يحفظك كونتا، merci beaucoup. المحل في مديه وعندنا deuxième boutique تاعنا في البرواقيه، ونديروا livraison كاع الولايات. انتو مديه centre-ville، عين المرج، بازار بن قرطبي. وين بيجامه اذا كاين اختي؟ Oui مازال كيف الحانوت. شتيني في نبيلة وحق ربي ما قدرت نرفد عليك، ودايره tout silencieux التليفون اليوم نهار كامل ما حكمتش كاع تليفوني. كاش ما عندك روب باهيه للعيد؟ دوك نوري لكم les جابادور. جبنا جابادور بزاف شباب. انا عاودنا دخلنا بيجامات motif هذوما qualité شابه. Oui بلا les burkinis دوكا كنت نوري فيهم يسرا، parce que نحن ندير live شوية خفيف باش نروح نطلع للدار، c'est l'heure كيما يقولوا. يسرا نعاودو ن enregistrer الفيديو، عاودي دخلي فيها. انا دايرهم bon prix و l'importation. هيا البنات partagez برك في groupe شوية comme tous les jours. ايه دوك نوريهم لهم البنات. شوفوا هاوليك الظلمة برك شوية، ما باش لو يبان لكم الجابادور. دوك نوري لكم les couleurs اللي فيه، حبيت نوريهم لهم ملبوس. راك تشوف. هاوليك البنات، بالله انا دايرينو 150، هذا 150. لا، هكذا مع البونطالون. البونطالون ديالو. ويجي فيه les couleurs، pantalon فيه les couleurs، كاين هذه la couleur، كاين يدخل فيه بونطالون هذه. La couleur هذه. يجي فيه deux couleurs. ايه، هكذا couleur هذه. كلشي واو عندكم، ربي يبارك. سجود، ربي يحفظك. هكذا فيه la couleur هذه بونطالون، كاين اخرى كحلة. هام ليك les couleurs اللي فيه. شابين. شوفي كيفاش يجي، ايه تونسية هذه. فيه les couleurs البنات، 150 فقط. صوندا. انا عاودنا ثاني جبنا les robes اللي كانوا يحوسوا عليهم، هم 55,000، هام لك. وكاين هادو ما ب 50 تاع الميكيات، هادو فيها les couleurs، هاي اللي كاينه ال bleu. ال tissu تاعها في شباب هاي. ال motif هذا في شباب، في شباب ال motif تاعها، فيها ال motif. فيها les هذا، couleurs وكاع. فيها هذه شنو à fleurs هذه، même tissu تاعها ثاني شباب بزاف هكذا، فيها بزاف les motifs. المحل في مدية وداد دودي، ونديرو livraison كاع الولايات. هكذا. مدية centre ville. شتيها. شتو هذا 55 البنات. les motifs، شو arrière هذه شحال. تاع بحر هذه البنات. هذه كلش ماشي غير. هذه بزاف شابه. الواع فيها. الله يسلمك نينا. شنو الحاش؟ يا هاي ليك. بزاف شابين. اشبع. وكاين هادو، دخلنا ثاني هادو هما. باينين هادو باينين تاع 50. ايه، تاع 50,000 يجوا هكا البنات. باينين تاع 50,000، هادو ثاني كامي يدوروا مليح، هادو تاع 50,000. هادو يجوا standard والاخرين يجوا ب les tailles. كاين توصيل، oui، كاين كاع الولايات. زيدوا شويه. وثاني دخلنا هادو مع البنات، هادو يجوا شوية قصار، ماشي كيما ال photo، non، يجوا لهنا. هايدي. ايه، هاي الوحدة مفتوحه، هاي هاملك. كاين. هاملك. هادو تجيب les tailles ثانيه. هادي تجيب les tailles البنات، بزاف شابه، وفيها les couleurs، فيها ال rose crevette. فيها les motifs تاعها. ايه. بيجاما. بيجاما نعاودنا دخلنا في تاع 50,000. راكم منورين المحل، ربي يحفظك نسرين، merci beaucoup. البنات، انا عاودنا دخلنا بيجاما تاع 50 mille، شوفوا فيها البونطالون وفيها ال pantacourt و les couleurs ثاني. فيهم بزاف les modèles البنات، كاين واحد 17 موديل هكذاك. شوف شوف، وهادو صربيع، شوفوا هذا شحال شابه البنات، هاي ليك. بارطاجيو برك البنات في les groupes. 50 mille هادو البنات. انا ديت هذا. اللي كانوا يحوسوا على short pantacourt، هم 45,000 البنات. حشمة راكي كبيرة. شوفي السروال تاعها، شوفي يجبد لك السروال تاعها. بونطالون فيها هاي، كاين la couleur، كان هذه. قداه كيما وين المحل، وين البلاصة هنا؟ هذيك 55 وكاين تاع 50، هذه 50. هذا ثاني كان promotion، لا هذه فيها ال motif شابين بزاف. Bon البنات، ثاني تم دخلوا هادو les pantacourts تاع 45,000، فيهم les couleurs، اللي يطيح حتى 3 XL. هام les couleurs اللي فيهم البنات تاع les couleurs. كاين هذا، قداه توصيل؟ من وين انت يا ياسو؟ كاين هاد ال couleur وكاين هذا. مرسي، ما عجبكش الحال نينا علي من راكي، ما فهمتكش. Les robes Paris مازالهم disponibles؟ Oui فايزه، كاين. Bon ثاني دخلوا les pantalons ثاني تاع 45,000، فيهم les modèles ب les tailles ثاني حتى 3 XL، qualité بزاف شابه البنات. كاينين بزاف اللي راهم مدايين منهم، راهم يعرفوا ال qualité ديالهم تجي باردة. هذا pantacourt وهادو ما سروال. تاع les standards. شوفوا، انا دخلنا البيجاما ساتان. تحبي سروال، تحبي pantacourt. شوفوا، هادو ما سروال، هذه سروال وهذه هي شورت. هذه ثاني شابين les motifs هذا. في الساتان البنات، هادو اللي كانوا يحوسوا عليهم بزاف، شابين علامه. هادو راهم 150 البنات، كي الشورت كي البونطالون. كما كنا دايرين برومو اليوم، les slips تاع اسبانيا 3 ب 50 mille. كيما تحبي تدي تاع الدونتيل، تحبي تدي normal. وريني نشوف demain اني جاية فايزه. oui d'accord، دوك نوري لك. الا ما جاتيش انا نعاود. جيبيها. صبرت. حبه حبه. والله ما نحب نرد بصح. oui ايما، صح شابين. شريو شريو، شابين صح. شوفوا شريو شوفوا. مرحبا بك. والله غير شابين هايلين في لبستها. ربي يحفظك، مرحبا بك. دينا باش نشريو، دينا دينا دينا، عرضنا ولينا، شوف. اكو تسمعوا فيها. دينا ورانا جايين وجينا. وجبنا عاودنا دخلنا بيجاما تاع رجال. كاين هذه. والله هام لك les modèles. بلا سؤال، كاين بيجاما لازم ديرها بيجاما. أسنة اختي، les pyjamas satin ب les boutons فيهم les grandes tailles؟ فيهم حتى 2XL، normalement حتى 2XL. oui، يلبسوا لباسين. شوفوا les modèles اللي دخلوا جدد في les survêts. هادو عبدنا جبنا منهم، خدموهم comme tous les jours parce que مشاو لنا حاله. فريال محل في مديه ونديرو livraison كامل الولايات، وعندنا deuxième boutique في البرواقيه. شوفي، روح شوفي شوفي كيف لبستوك. شو شابين البنات. شباب شباب هكذا. bon، اللي كان تقولي على les robes تاع باغي، هام ليك. عجبك؟ شوفوا، يتعقدوا منا وكامل فيهم les couleurs، بصح بقاو حبيبات بركه. اللي كان تقول غير تجي غدوه. شوفي هذا ميك. parce que والله ما بقاو فيهم، بقاو ربع حبات برك. اباري. ايه تفاغي، وهذه راهي عاودت دخلت فيها les couleurs وكامل. دوك نوريها لكم البنات اللي كانوا يحوسوا عليها، هاي عاودت دخلت. فريال المحل جاي في عين المرج، بازار بن قرطبي. فيها les couleurs البنات. شوفوا، هذه دير 120، 120. فيها les couleurs البنات. شوفوا هكذا نوري لكم، هام ليك les couleurs تاعها. الشورت الثاني هذا عاودنا دخلنا منه، فيه ال blanc noir، صوب تاع رجال. OK، امل بالله. هاملك les robes تاع باري 140، نديرهم promotion 140، 140. bon البنات، انا نخليكم دوكا هكا باش نخرج. انا دايرين برومو البنات، اروحوا profitez ال maximum. شحال les robes تاع فرنسا؟ شحال les robes تاع فرنسا؟ 140، وبيجاما تاع الرجال 140 ثانيت. تهلاو في روحتيكم البنات، الحمد لله لا راكم بخير وبصحتهم جميع وحده اللي جات اليوم. يا صحة عيدكم. ايه وصحة عيدكم. لا لا، ندير لهم live بالاثنين باش نقول لكم صحة عيدكم. 140 في ريال. bye bye البنات.